السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. احنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا البارتي نيميرو 18 بالنسبه لا فورماسيون اكسل اونلاين سور يوتيوب ولا لانفورماتيك دو جيستيون. اليوم ان شاء الله وصلنا نشوفوا لا فونكسيون دو ريشيرش اوريزونتال. كما شفنا الفيديو اللي فات شفنا لا فونكسيون دو ريشيرش فيرتيكال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا فونكسيون دو ريشيرش اوريزونتال، يعني لا فونكسيون دو ريشيرش اش. بالنسبة à la fonction de recherche horizontale, chercher en valeur donnée donne la première ligne, l'axe de la recherche verticale fait à la première colonne. أنا كنهضرو على la première ligne de matrice. بالنسبة à la première ligne de matrice qui confie واحد le code ou la référence كما شفنا la fonction de recherche verticale. Puis on voit la valeur continue donne la cellule située sur la même colonne, يعني في la même colonne, et donne la ligne que vous spécifiez de la matrice. Cette fonction fonctionne exactement comme la fonction de recherche verticale. كما شرحنا لكم la fonction de recherche verticale بحال كيكون عندي في اللين الاول كما شفنا بالنسبه لا فونكسيون دو ريشيرش فيرتيكال كيكون عندي في الكولون الاول لي كود ولا لي ريفيرونس. هنا لا لين الاول في كيكونوا لا ريفيرونس. نشوف واحد السانتاكس لها بعدا. بالنسبه لا سانتاكس لها بحال بالنسبه لا فونكسيون دو ريشيرش فيرتيكال اللي كيتبدل هو انا كيكون عندي عوض ما يكون عندي نومبر اندكس كولون كيكون عندي نومبر اندكس ليني. نومبر اندكس ليني كيكون عندي لا فالور شيرشي. طابلو ماتريس اللي كيكون فيه لا باز دو دوني كيكون عندها نومبر اندكس ليني وكيكون عندي لا فالور بروش. غنشوفوا هاد ليكزارسيس نفس ليكزارسيس نفس لابليكاسيون ديال اللي درناها في لا ريشيرش فيرتيكال. كاين عندنا واحد كيسير واحد الماغازين دو ماتيريال انفورماتيك كيحط لا باز دي دوني ديالو كما شفنا هنا بالنسبه لا فونكسيون دو ريشيرش فيرتيكال. كانوا عندنا هادو هما لي دوني. بالنسبه لهاد الطابلو كان عندي فيرتيكال على هاد الشكل كان عندي الكود هنا لارتيكل البري لو غوميز هنا بالنسبه لا فونكسيون فيرتيكال ريشيرش فيرتيكال. بالنسبه هنا اوريزونتال كيبقاو يوليو اوريزونتال. الكود كيكون عندنا هنا الكود كيكون عندنا لا ماتريس كيكون عندنا هنا البري كيكون عندي هنا لوطو. بالنسبه هنا واحد الحاجه بالنسبه مثلا الى عندك هنا واحد الطابلو اوريزونتال وبغيت دير ليه كوبي مثلا هنا دير ليه كوبي وتردو يكون فيرتيكال كدير ليه كوبي ابخي مثلا كتمشي واحد ليسباس مثلا كنمشيو هنا كنمشيو للكولاج سبيسيال. فين كندير الكولاج سبيسيال هنا عندي طابلو فيرتيكال بغيت نردو يولي اوريزونتال كنمشي هنا كنمشي للكولي كنمشي ها كان عندي كولون فيرتيكال كنردو اوريزونتال على هذا الشكل. هذه معلومات تقدر تنفعكم. مثلا عندك درتي فليكسيل عندك هذيك الطابلو الاول تقدر دير ليه كوبي ودير ليه كوبي ودير ليه في الطريقه كتمشي هنا كتمشي كولير وكدير كان عندك كولون تردو يولي كان عندك فيرتيكال تردو يولي عندك اوريزونتال. عندنا هنا لا باز دي دوني ديالنا هذه هي لا باز دي دوني. عندي هنا لو كود هنا لا سوري البري اور تاكس عندي هنا طو دو روميز. هنا نديرو لا ريشيرش فيرتيكال اوريزونتال. بالنسبه لا ريشيرش اوريزونتال غنديرو ايكال ونديرو ريشيرش فيرتي اوريزونتال يعني اوريزونتال افقي. كنديرو لا فالور شيرشي اللي كان عندي هنا بي 9 ندير بي 9 ندير نقطه فاصله كندير لو طابلو كي عندنا فالور شيرشي اللي هي هاد ارتيكل 006 ندير من بعد طابلو ولا لا ماتريس اللي هي هادي ندير لا سيليكسيون على هاد الشكل وندير نقطه فاصله وندير من بعد النومبر داندكس ولا النومبر داندكس ليني. نومبر داندكس ليني انا عندي لا لين الاول لا لين الثاني هو فين كاين لا ديزينياسيون بغيت نعرف اش السميه ديال هذا الارتيكل. كندير ليني 2 ليني 2 وكنسد القوس وكندير اونطري يعني عطيني ويب كام. هنا باش ندير كوبي خاص عندي يكون عندي هاد لا بلاج يكون فيكس يعني كنكليكي عليه وكندير اف 4 وكندير هنا كندير اف 4 باش يولي واحد لا ريفرنس اللي هو ابسولو. كندير كوبي
ابخي كنمشي للبخي. البخي نفس الشيء، كندير ايكال وكندير ريشيرش هوريزونتال، كندير لا فالور شيرشي اللي هي ارتيكل 005 ولا 006 بحال كندير نقطة فاصلة، كندير لو طابلو ديالي اللي هو هذا، كندير لا سيليكسيون ديال لو طابلو كما قلت لكم. خاصني نردو يولي فيكس يعني اف كادر. ابري كندير نقطة فاصلة وكندير نومبر اندكس ليني. فين كاين عندي هنا لي بري؟ كاين عندي في لا لين 3 على ليني 1 ليني 2 لين 3. لي بري كاين عندي في لا لين 3، يعني غادي ندير 3 وغنسد القوس وندير ايكال وندير كوبيي لا فورمول. ابري غنمشي لا روميز. لا روميز نفس الشيء، كنديرو ايكال وكنديرو ريشيرش هوريزونتال، كنديرو لا فالور شيرشي، كنديرو نقطة فاصلة، كنديرو لا سيليكسيون ديال لا بلاج وكنديرو نقطة فاصلة. بالنسبة لهاد البلاج ديما كنردو يولي فيكس، كنديرو اف 4. ابري كندير نومبر اندكس ليني. بالنسبة لا غوميس كاين عندي في لا ليني 4، يعني كندير 4 وكنسد القوس وكندير اونطري وكندير كوبيي. هنا بالنسبة كنديرو فوا لو بري، لو بري عندي هنا او 9 كنكتبها في الكلافي او 9 وكنسد القوس كندير اونطري وكندير كوبيي لا فورمول. كيبقى عندي هنا لوغ تاكس كما قلنا نفس المثال، كنديرو ايكال. لوغ تاكس هو لو كونتيتي فوا كنحلو القوس كنديرو البري اور تاكس ناقص لا غوميز اللي عطيناها لهاد السيت اللي بعنا ليه السلعه، حيت عندي هاد لا غوميز كتنقص من البري اور تاكس. وكندير ايكال وكندير كوبيي لا فورمول. ابري كنمشي لا تيفيا. لا تيفيا هي ايكال، كنديرو ايكال لو مونطو اور تاكس فوا 20%، كنديرو ايكال وكوبيي بالنسبة لا فورمول. وكنمشيو لا تي تي سي اللي هو ايكال المونطو اور تاكس بلوس لا تيفيا وكنديرو كوبيي لا فورمول. هنا كنكونو عمرنا لي فاكتور ديالنا. هنا علاش كندير هنا هاد لا بلاج فيكس؟ علاش كنديرو فيكس وما كنخليهش غولاتيف؟ مثلا تخيلو ان نحيدو نخليوه غولاتيف ونشوفو النتيجه اللي توقع عندنا. نحيدو غولاتيف، يعني نحيدو ليه هاد لي دولار. مثلا هنا نديرو اي ان، نحطو هنا ابري نديرو كوبي لهاد لا فورمول اللي حيدنا فيها اللي حطينا فيها لا ريفيرونس غولاتيف. هنا ما كتعطيناش لا ريزولطا. علاش ما كتعطيناش هنا لو ريزولطا؟ حيت الا كليكيت هنا لا بلاج اللي درت ليها لا سيليكسيون هو من هنا كتشوف هاد الاخضر ها هو، يعني ما خديتش الارتيكل. هاد النومبر اللي فيه لي زارتيكل ما خديتوش، يعني خاص هاد لا ريفيرونس يبقى عندي فيكس. واخا ندير الكوبي لتحت بقى هو فيكس، يعني باش يبقى فيكس وتعطيني لي ريزولطا خاص نخلي هاد لا ريفيرونس فيكس. نرد له فيكس وندير كوبي لا فورمول باش نرد لي ريزولطا. مثلا هنا نرد هنا A6 كما كانت سي بون غرافور. علاش هنا عاوتاني كنحطو غير ريفيرونس غولاتيف وما كنديرش ليه فيكس؟ حيت الا درت ليه فيكس اللي غننزل هنا اش خاصو يكون؟ خاص يكون ART 002 ماشي ART 005. ملي نتحول لهاد البلاصه خاص يعطيني ART 002، حيت الا مشيت هنا B10 ولكن طلعت هنا الفوق كتعطيني B9 وهنا عندي B11. هاهي B11 وهنا B10 وهنا B11، يعني خاص يبقى عندي ننزل كل ما درت كوبي ينزل معايا سي بون. هذه هي لي فونكسيون دي ريشيرش، كنظن انهم تري سامبل. كنتمنى لكم استفدتوا معنا في هذه لا فورماسيون. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نشوفوا لي فونكسيون اندكس و
الكويف. بون كوراج، ما تنساوش ديروا ابوني لاشين وديروا جيم الفيديو وبارطاجيو مع اصحابكم. بون كوراج، الله يعاون.